Voilà. دابا الطنجره كتصفر، ياك؟ دابا كاينه كتبدا، ضروري تتعلم. دابا الطنجره كتصفر هيدا، شوف يعني صافي هادوكا. يعني ملي دابا مثلا، دابا يمكن لك مثلا باش تحيد، ماشي تجي تشبر وتفتح الطنجره. الا مشيتي فتحتي الطنجره مباشره راه طرطق فيك مره، الله يستر يا ربي، شحال ما واحد طرطقات فيه، اي والله. غتجور الدنيا كل حريره. يمشي لك وجهك، يمشي لك وجهك كامل. قلتي الله يستر يا ربي. يا اما عزوله الصفاره هيدا، ياك؟ دابا حنايا عندنا الكاميرا شاعله مع المتتبعين ديالنا. خير، يا اما غادي تعمل لها هيدا، غادي تعمل لها الماء هيدا. بسم الله، كتفادى كلشي هيدا. دابا هيدا وقتو، دابا غنزول الصفاره، هانتي غادي نحيد الصفاره. طبعا تبقاش ديك. يا. اي، اجي هيدا، هانتي اجلس. ولا لا، ما دامش يدك، ما دامش يدك، شمقتي ولا راه هذيك كطرطق، اقسم بالله ماشي مزيانه. ما دامش يدك اصاحبتي. دابا بيد من نشوفوا، بلاتي. عاود عرفتك. نسخنوا الغدا. عاود الطنجره. لا يا سخنوا الغدا. السلام عليكم متتبعين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحة مزيانه؟ كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير ان شاء الله يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو في الاحسن الاحوال جيده. تحياتي متتبعين ديالي اينما كنتم، داخل ارض الوطن وخارج الارض الوطن، مرحبا بكم معنا ان شاء الله في هذا الفيديو. اليوم اخوتي جبرتوني ان شاء الله يا ربي، عملت الحريره حيتاش الجو شويه، الجو ما كاينش الشمس اليوم مرة اخوتي. وفي نفس الوقت عيطت لي العائلة اختي، قالت لي انا مازال نبات معاك خالته، وقلت علاش لا ما غاديش نعمل الحريره. الحريره كتبغي الجماعة الصراحه، الله انا كيعجبني ملي كنكونوا هيدا خواتي ماجين ولا هذيك كيعجبهم الحريره، وقلت مادام هي مجان عندي علاش لا ما غاديش نعمل الحريره، نجمعوا على هاد الحريره. ايوا صافي، دابا راهي نشوفوا واش طايبه صافي. يعني الحريره ديال الدراوش، عاود دائما انا ديال الدراوش الحمد لله. صافي، وهنايا خواتي المهم انا عملت الحميص والعطريه وكلشي ديال هذاك الشيء ديال الكلاب وكنور وداك الشيء. صافي ها نتوما، يعني ما هي شوية د الحميص حيتاش الحميص لا طحين. دابا باقي ما دورتهاش، باقي ما دورتهاش. دابا كيسحاب لها، دابا قالت لي فين هو الطحين؟ زعما خفيفه. لا لا، باقي ما دورتهاش. وهنايا عندي هنايا الغدا، انا نوريكم الحباب. هنايا خوتي عملت المكرونه او les pâtes، هانتوما عملت طنجره يا اختي، ما شهيتكم الحباب. دابا كتسخن، كتكون باردة كترجع مزيان، اصلا سخونة. ها وضروري سخونة، ناكلوها باردة؟ دابا راه برد الحال اختي. ما برد والله تا. هانتوما مكرونه غزاله ما شاء الله تبارك الرحمن، غادي نسخنوها باش نتغداو. راه دابا عصام راه ماجي مع الطريق لان ديال الساعة ديالو. ايوا صافي، وغادي نتغداو. والحريره ديالنا ها هي باقي، دابا باقي ما دورتهاش. الاء كيسحاب لها، قالت لي ما عرفتش واش كتبان لكم الحباب، قالت لي الاء اش عندها خفيفه. ها هي باقي غادي ندورها ان شاء الله، غادي نعمل الطحين ديالها، الداوش ديالها او الشعريه، كل واحد باش كيسميهم. وصافي غادي نخلي هذا ديالنا يسخن، les pâtes ديالنا او المكرونه ولا شقوفه. عاملين بحال الشقوفه، عاملين بحال الشقوفه الحباب، شوفوا كيقولوا لهم الشقوفه. والله الا شوفوا الاء جات الحادقه، جلست لي فوق لورنيه، ماشي غادي نشبرك وانا جلست لي فوق ال potager. اخوتي يلا هضرت شي كلمة المتتبعين ديالنا الاوفياء، تحية لكم كبيره، dédicace لكم كبيرة الحباب فيما كنتو داخل ارض الوطن وخارج الارض الوطن. السلام عليكم مشاهدينا الله، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. زعما تفرجوا حتى الاخر وتفرجوا كامل، وما تنسوش تعدلوا like وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشي commentaire مزيان في حالكم. وكنشكركم المتتبعين ديالنا على المتابعة ديالكم وعلى يعني اللي كتفرجوا فينا كل نهار وكتشوفونا، شكرا بزاف لكم. داخل ارض الوطن وخارج ارض وخارج الوطن. ارض الوطن، تحية ديال اوروبية كاملين ومرحبا بكم الحباب. العائلة كتضيع لي بوطه، شتينا حمقى. هذا ماشي بوطه. ها تضيع على البريكه العائلة والعائلة وعباد الله، العائلة كبرت وانت كبرتي يا اختي، وانت كبرتي. ويلي يا ويلي دادينا انا نعطيك الذوق، نعطيك الذوق. بلاتي لا متسخن. بلاتي، نجيب تا غنجايد، نجيب تا غنجايد. نجيب نجيب نعطيك دوقي يا اختي، دوقي دوقي. ايش زينا شويه. بريكو هي كيقطر باش ما تطيحش. نادي عي كتبكي كتقول لك سر الحانوت. ما واعر واعر، اقسم بالله. شوفوا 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 فين عينا؟ واش دابا انا كنسخنوا ولا كنرد؟ ربي على هاد العيله. جبا. بلاتي بلاتي، انا عرفتها. نمشيو نفتحوا له بجوج، نمشيو نفتحوا له بجوج. بالاش نفتحوا له؟ بالكاميرا مع المتتبعين ديالنا. اي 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 اي، انا شريت هذا الرينجلات على حسب هاد الضو يا اختي. اي سامعي كيدق، خليوه يدق. افتح يا سمسم افتح الابواب. الحمد لله، الحمد لله. قضية فيها. اش كتعرف؟ الحمد لله، انت كيف بقيتي؟ مزيان بخير. انا جبت واحد. اش هادي؟ طاقة سيكوسا. اجمل. انا البارح جلسنا البارح شهر. ايوا صافي، دابا اللي عطا الله عطاه. واخا زيد شوف نجيب. ها؟ شوف نجيب. وي نمشيو للكوزينه، نمشيو للكوزينه. بقيتي مع الصوايع. غنمشيو للكوزينه عاود نزولو هذا. انا سحب لي ما جيبي الدخاوي حيتاش عيط لي قبيلاتي في التليفون. صافي بركه، عيط لي قبيلاتي في التليفون. ايوا صافي تصالحنا حيتاش كنا دابزنا شوية انا وياه. انا تشوف هذه شنو. ايوا صافي. ها. انا وحده بنقول فيها الحال وحده بنقول فيها الطاقه. اليوم في مطاطا. اكون شنو جبتي؟ بلاتي نشوفو، بلاتي نشوفو مع المتتبعين ديالنا. شاركوا اي حاجة. شنو كون جبتي؟ شنو هنايا هذه فيها الزيت، غتكون فيها باستيلا اولا بريوات. يلا فتحتي ولا فتحها؟ فتحتي ولا فتحها؟ يلا. انا افتح، انا هاي. انا افتح لك. انا اللي غنفتح. هاي. اوه. المشاهدين. شكرا شكرا. الطرطه الاولى. هاتينا. هذه عرفنا الطرطه، وهذه شنو يكون فيها؟ لك هذه. يلا شنو هذه؟ هذه مغايرة على هذه. شنو يكون فيها؟ نعرف. شنو يكون فيها يا بابا؟ شنو يكون فيها هذه؟ طرطه. حتى هي الطرطه. جبنا ماما فدينا صالحوا معاه البارح شرينا انا وياها. شكرا. طلع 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 آلاء لي نشوفوا نشوفوا اختي نشوفوا. هاي داك الله يرضى عليك. شوف جبنا الطرطه. شكرا زماني، شكرا. كنتم بخير مزيان، كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. بلاتي باقي كنهضروا مع جبنا الطرطه ديالنا حيت البارح حنا شرينا وياها البارح وقع بيناتنا واحد الصداع انا وياها. نزاع بسيط وصافي، ماشي زعما شي صداع يعني، ماشي زعما. الحمد لله اليوم عوضنا. تمت بنجاح. تمت بنجاح، جبنا من مدينة الطرطه. زعما جيتيها حمراء. زعما دوخنا دوخنا. ياك. وانا صراحة الطرطه ماشي. اي اي اي. نصالحوا معاها. شوفوا شوفوا شوفوا. شكرا، ها انتم اخوتي جاب لي الطرطه. شكرا يا عصام. حنا ما بيناتناش يا عصام، واخا ندابزو ولا نتصالحوا ولا، هذه هي الحياة. ما كاينش شي واحد اللي ما كيدابش في الدار. راه كيقول لك المصارن. كيقول لك المصارن وكيتغيروا في الكرش بعض الخطرات. ولكن دابا حنا ديما ما خصناش نغيروه. ربي يحفظك. شكرا شكرا يا زوجي قرة عيني. زوجي قرة عيني، حيتاش الانسان بعض الخطرات كتجبر كيعملوا غير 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 والكرش منفوخه، وعاد حنايا مع بعضيتنا ماشي مشكل. شكرا لك بزاف، فرحني والله الا فرحني بهاد الطاطا اللي جا. شكرا لك. شوفوا هذه كدوز فيا. فرحتي فرحتي بالطرطه. راه تكب دابا ماشي الطرطه وهذه ماشي مزيونه. واش نسبقوها هي الاولى ولا نتغداو هي الاولى؟ شنو واقيلا قلتي؟ صراحة نتغداو عاد ناكلو هذه، لان عرفتي كيف هي دابا. الصراحة واحد الريحة منا شهتني والله الا. وصافي خلي حتى تنتغدى. والله هذه كيف فيها ريحه كراميل. هذه الكراميل اخرى فريزه. والله الا واعرة. شوف. ها زيونه الصراحه. عطينا ديال الشوم، عطينا ديال الشوم. زوينة. زوينه. لا حي. ولينا كتساهل شحال اكثر ما يدور، ولكن حنا بالعكس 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 بالعكس، ماشي مشكل والله العظيم. راه هذه شي حاجة كبيرة بالنسبة لي. فهمتي؟ الانسان يتفكرك باي حاجه، يتفكرك راه شي حاجة كبيرة والله. شكرا لك كتساهل بزاف. شحال اكثر عيسى ما يدور، ولكن حنا تستاهل كل خير ان شاء الله. حتى انا باقي غنجيب لك cadeau. ان شاء الله. كتسالي cadeau. ان شاء الله. ان شاء الله يا كتساهل ربي. شحال اكثر، ولكن إن شاء شكرا الله. لك بزاف والله. ان شاء الله نعوضوا لك مرة اخرى ان ان شاء الله. شاء الله يا ربي. شكرا. شكرا. شكرا والله الا فرحتيني عصام، الله يفرحك. ديالنا غير دوخنا دينا وصافي، شرينا واحد. علاش دوختيني؟ باش غير باش دابا دوختيني، وهو دابا غنرجع عاود ندازو. انا دوختيني، انا صحابي السيد جاب لي غير هادي باش يتصالح، اصدق قال لك دوختيني. جبت جمله، صراحة جبت جملة باش نتصالح معاه، ماشي ليكم، ماشي جبت ندوخها شي حاجة، غير كنبغي نهضر وصافي. كيضحك وصافي. جبت جملة باش نتصالح انا وياه، حيت البارح وقع بيناتنا واحد الخلاف بسيط وصافي، ماشي شي خلاف. حسيتي انك غلطتي ياك؟ لا، انا غلطت البارح، غلطت البارح، غلطت وعارف الغلط ديالي شنو، حيت غير شوية البارح كنت ميرفي شوية وصافي. يا سيدي الله يسامح، الله يسامح، الله يسامح. انا ما عمرني ما نغضب عليك واخا نتعصب. منكم ومن المسامحة. وعدي الله يسامحها عصام، ماشي شي حاجة، واحد النقاش بسيط وصافي يا خوتي، ماشي شي حاجة والله يسامح. وانا ما عنديش مشكل، ربما عملتي لي ديك النزاع بالعاني باش تجيب لي الطرطه ولا ما نعرف ساعات، ولا ماشي مشكل اخوتي. اي والله حنايا الحمد لله كيتم هذه هي الحياة، الانسان مع بعضيته عادي جدا. المغرب اخوتي غادي نوقفوا ان شاء الله يا ربي. المشاهدين ديالنا كما كتشوفوا حنايا جبنا الطرطه ديالنا وتصالحنا معاها، ولكن باقا حاجة اخرى ما عطيتها لهاش، انا نعطيها لها. شنو عطيتي؟ باقي لها حاجة عندي. شنو عطيتي؟ هاوي اوه هاي هاي هاي، هادشي ما خبرناش هادشي. حمراء هاك، تفضل تفضل. شكرا شكرا شكرا. ساهل، واخا هي حاجة بسيطة ماشي شي شكرا حاجة. لك بزاف والله. وردة. لا، ورده حمراء زينة زينه، ورده حمراء عطاتني هديه. كتساهل كثر. شكرا لك بزاف بزاف عصام، شكرا لك، شكرا شكرا، الله يرحم والديك. لا لا والله الا شكرا، الله يرحم والديك، شكرا لك بزاف. بالنسبة لي راه شي حاجة كبيرة هذه، راه كتعني لي اخوتي، راه كتعني لي بوكي ديال الورد، العالم ديال الورد. واخا حنايا شي حاجة بسيطة بالنسبة لي هو، ولكن انا كتعني لي شي حاجة كبيرة كبيرة. علاقة كبيرة. شكرا لك بزاف. علاقة ديال سنوات تقريبا، دابا قريب شي 14 عام، 14 عام شبيتها، تبارك الله قد دابا عندنا. دابا العائلة راه عندها 13 عام دابا، تبارك الله ما شاء الله. شهر 4 خلقت ياك؟ راه دابا شهر 7 8 9 5 شهور، عندها 13 سنة و 9 شهور و 5 شهور. يعني باش تبقى العلاقة الزوجية يعني هذه تعرفوا ناجحة، الحمد لله يا ربي، يا ربي خلينا دائما الحمد لله يا ربي. واخا واحد كيهبط واحد كيطلع، ضروري بعض الخطرات نطلعوا شوية بشوية، نبدلوا ساعة باخرى. شي واحد كيخرج شي واحد يهبط، صافي كنبدلوا ساعة باخرى. مرات انا اللي كنخرج. اغلبية عصام اللي كنكونوا هيدا كنتناقروا انا وياه شوية، كنتناقروا ضروري من المشاكل. فين هو ديالي انا؟ فين هو ال cadeau ديالي؟ هو كيمشي يبدل ساعة باخرى حتى كيجي ديك الساعة. قالت لك فين انا ال cadeau ديالي؟ عطينا دابا ال cadeau ديالك. شوف عندي سوات، عندي سوات، عندي سوات، شنو عندي؟ هاك شي دريه ما هاك ال cadeau ديالك. وبوسني بوسني. لا لا تاتينا تاتينا، لا كتحشاه. ايوا دابا بنتي نتوما ان شاء الله دابا حنايا معاكم، نطلبوا الله يكون خير. حنا علاش عملنا هذه القناة؟ عملنا هذه القناة باش نوفروا لكم داكشي اللي ما حيتاش واخا مسكين باك خدام الله يحسن العون، يعني انت الا كتشوف الكرا والمسؤولية المتطلبات ديالكم بزاف. دابا جات المدرسة، شحال من حاجة خصكم، شحال من حاجة شريتوها وشحال من حاجة باقي خصكم، وباقي العام طويل طويل طويل. اهم حاجة هي انكم قراو القراية ديالكم، قراو مزيان باش ان شاء الله. نشوفوكم احسن المرتبة العليا ان شاء الله اللي إن شاء الله. كنتمناوها واللي إن شاء الله. كيتمناوها الاباء الوالدين ديالهم كاملين وليداتهم. ايوا ان شاء الله يا ربي القديم اجمل وحنا وانت معاكم حق الله. تجب ربي العمار ياك عيسى. انا دابا طويل عليك. والله. لا حيتاش انا واقفة هيدا انا يلا واقفه. وقف مع وطي يلا. ها. حق شويه. دابا ضروري طوالتي ضروري عاد طوال. دابا انا عاقصه دابا انا عنكبر طوال الفيديو نسينا راسنا الحباب. ايوا شكرا السي عصام، نرد لك ان شاء الله في ساعة الخير ونجيب لك احسن cadeau ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله، واخا ماشي زعما احسن، المهم بالنسبة لي احسن cadeau ولكن يكون على قد الحال، ماشي زعما شي cadeau وانما يكون على قد الحال. بالنسبة لي تعطيها لي انا كتسمع ليا كبير. ان شاء الله يا ربي نرد لك إن شاء الله. ثاني ندرجو شي نهار ولا نرد لك نصالحك انا. لا ما ندرجوش شي نهار يكون هيدا نجي من الخدمة عاود جبرني انا وجدت لك ال cadeau ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. ان شاء الله. والله باذن الله كنت مع البنات في الدار. تبارك الله وجدتينا. هذا واجب عليا عاود، هذا واجب عليا واجب عليا وفي نفس الوقت فيها خير. القناة تعاون بها بزاف حاجه. ان شاء الله يا ربي الله يسهل علينا في هذه القناة اخوتي، دعمونا في هذه القناة. الله يجازيكم بخير، ديروا اشتراك ديروا اشتراك وديروا الدعم. والله يكات الحباب وبارطاجيونا القناه، والله الا باقي القناة ديالنا ضعيفة بزاف وكنتمناو منكم تدعمونا في ان شاء الله هذه نوصلوا شي القناة. مستوى، الله نوصلوا شي مستوى ان شاء الله يا ناخذ رب. شي ارباح ان شاء الله. وهذه كنهديها لكم الحباب، وحتى الطرطه كنهديها لكم تاكلوها معنا مجموعين. شكرا لكم بزاف الحباب ديالي، تحية لكم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. باش ما نطولوش الفيديو ما عرفتش يجي فيه شي 40 دقيقة نبقاو في التهاود وهيدا تيجي معانا. كنت déjà كنت كنصور ما نعرف تيجي طويل اخوتي. كنتمنى يكون فيديو نال الاعجاب ديالكم، ما تنسوناش اللايكات ديالكم، وشكرا لكم بزاف وشكرا عصام تاتينا. شكرا للمتتبعين ديالنا الاعزاء اللي كيدعمونا باللايكات ديالهم والتعاليق ديالهم الزوينة، وحتى التعاليق السلبية حتى هي راه كتزيد تحفزنا. ماشي التعاليق مشكل. السلبية حنا ما كنطيحناش، بالعكس حنا كتزيد تحفزنا. لا دابا اصلا السلبية ما كيجوناش الحمد لله في الفيديوهات، ما كيجوناش اللهم لك الحمد. في اللايفات راه ماشي مشكل، هذوك راه ماشي متتبعين ديالنا، هذوك اللي يكونوا لا حنا متتبعين، لا لا ما حنا متتبعين ديالنا عندنا في القناة. بزاف المتتبعين ديالنا كاملين كنشكرهم لانهم افياء بزاف في القناة ديالنا، شكرا لكم بزاف. يلا السلام عليكم الحباب ديالي، نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. انا فرحانة والله الا فرحانة، فرحتيني يا عصام الله يفرحك دنيا واخره. اي والله. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. سلام.